كتحرف لهم. اذا ان شاء الله اي واحد عنده شي طوموبيل يطلع يطبق هذا الشيء هذا. لي ها هما من برا. شوف ملي غادي نجي نجرب، شوف الطوموبيل تسوقرت. يعني الا غادي نوريكم ماشي مشكل، كما كيقولوا نزال ونطلع ونزل ونطلع باش تفهموا. نهاركم مبروك. هذا فيديو ما غاديش نطول عليكم فيه، غير شنو هو اللي جيت نشرح لكم. بزاف ديال الناس كيشوفوا الطوموبيل بحال هيدا. بلاتي نعمل المفتاح ديالي هنا. كيشوفوا الطوموبيل بحال هيدا، كيشوفوا عندهم هنا هاد اللعيبات هادو هيدا ال boutonnets، كيجيب لهم الله هنا شي حاجة ولا ما غيعرفوش يتعاملوا معاهم ولا. حيت علاش؟ اي واحد كيطلع في الطوموبيل بحال هيدا ما كيعرفش منين يبدا. اللي جيت نشرح لكم، اللي جيت نفهمه لكم، ها هو غادي تفهموه دابا ان شاء الله نقطة بنقطه. غنشرح لكم كيف ما كيقولوا من اليمين حتى اليسار ولا من الأ حتى الزي. صافي، يلا عطيوني عقلكم وتبتوا معايا مزيان على بركة الله. اول حاجه، بسم الله، بلاتي نعوض كل مزيان باش نهضر لكم حاجة بحاجه. نبداو باول حاجة اللي هي هذه. هذه الاخوان شنو الدور ديالها؟ هذه ملي كيكون الشتا او ملي كتكون شاد عليك هاد الجيجان شادهم، كتضبب لك الجاجه ديال اللور. هذه ملي كتضبب ديك الجاجه الاخوان، الا جيت هنا وتكيت غادي يتصفى. شنو كيخدم ملي كنجي هنا وكنتكي؟ شنو كيخدم؟ انا غادي نوريكم، ماشي مشكل، كما كيقولوا نزال ونطلع ونزال ونطلع باش تفهموا. هاد السلوكه هادو اللي هنا، هاهم شفتوهم؟ هادو كيسخنوا، كيحيدوا ديك الضبابه كامله. صافي الاخوان، ما عرفتش واضح هاد الشيء هذا ولا لا. المهم ها هم، انا نقربهم لكم. هاد السلوكه هادو، يعني هاد السلوكه ملي كيسخنوا، ها هما واحدين هابطين من لهنا. المهم pare-brise كاملة كما كنقولوا كتحيد منها ديك الضبابه بصفة نهائيه. صافي، واضحه؟ ها هو نكملوا. هذه اول حاجه، ما عنديش مشكل، كما كيقولوا نزل ونطلع، نتوما هما الراحة ديالي. هذا الاخوان ها هو، بلاتي نوري لكم، قربوا مزيان. هذا شنو الدور ديالو عاود الاخوان؟ هذا ملي كتكي عليه، انا غادي نوريكم شنو كيخدم هنا. شفتوا هادو هاد القنات هادو، هادي وهادي كتخدموا الريح هاد الجهه، كيبقى يطلق غير الريح من تما باش عاود الا كانت تا pare-brise القدام مضبه كيخرج الريح، كيتحيد ديك الضبابه بصفة نهائيه. صافي، مزيانه. اذا هاد الجوج حنا هضرنا عليهم وعرفناهم ديالاش. هذا معروف القفل. انا تكيت، اليدين ديالي ها هما من برا. شوف ملي غادي نجي نجرب، شوف الطوموبيل تسوقرت. يعني الا بغى شي واحد يفتحها ولا كذا، خصني ضروري نفتح له اولا نشد من لهنا. خلاص، هذا الوسطاني معروف. السينيالات بربعه، شتيهم؟ ها هما واضحين. ندوزو لهنا. هذا الاخوان ديال ال clima، الا بغيتي تخدمها ال max، شوف ها هي واضحه، شوف هاي، يعني شي حاجات اللي باينين. هذا باش تشعل وتطفي ال clima ديالك، شوف. صافي، وهذا باش كتخلي داك الريح يدور، الريح يدور. انا نفهمكم، انا غادي ندور الساروت. هاي ها انا شعلت، تشعل لي هادي، ن démarrer مزيان. اذا دابا شوفوا معايا مزيان، شوفوا معايا مزيان، بلاتي. هاي داك، شوف ملي غادي نتكي، ها هو بدا الريح كيدور كاع في هاد البلانات هادو، من لهنا من لهنا كلشي. ها شوف، ها كدور ديك الريح اللي لداخل. عندنا هادي ال clima، ها هي، الا بغيتي off طفيها، ها الا بغيتيها تطفى ها ولا تشعل. ها هي، شو ها هي مطفيه، ها هي، شو ها واضحه. اذا انت دابا كلشي مزيان. هذا ها هو ال max، كتعطيها ال top اللي فيها maximum الجهد. صافي، انا نطفي هذه. قلنا باش كنطفيوها الا كنا ريقلناها مثلا، زدنا لها، عملنا لها البرودة وكذا وطلعنا هاد الريشات هادو وبغينا نطفيوها، كتطفى في بوطونه واحده. وهذه باش كنخليو ديك الهواء يدور من برا ومن الداخل، يعني الهواء اللي برا يدور. صافي الاخوان، كنتمنى. وهذا بقات لنا هذه الاخرى معروفة ديال الصوت ديال l'écran، الصوت ديال الطوموبيل. صافي، فيديو حاولت ما امكن ما نطولش فيه، ياك بزاف ديال الناس عندهم طوموبيلات بحال هيدا ولكن كتحرف لهم. اذا ان شاء الله اي واحد عنده شي طوموبيل يطلع يطبق هذا الشيء هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.